بترسم الشرطية جوز من العيون المزيفة علشان تنام في الفصل، لكن المعلم بيسمع صوت الشخير وبيلف علشان يعرف مين اللي بيشخر، وبيأمر الطلاب انهم يقفوا وبيكتشف البنت، وبيعرف المعلم انها رسمت عيون مزيفة، بيقرب منها وبيتصل برقم الشرطة كان بودانها، وبتصحى الشرطية فجأة وبتتظاهر انها شايفة المعلم وبترفض انها تعترف ان العيون مزيفة، وبيأمرها المعلم بتنظيف السبورة، وبتقف بسرعة وبتذهب للسبورة لكن مش بتلاقي المساحة، وبيظهر المعلم المساحة في ايده لكن بتمسك ايد المعلم المصابة لتنظيف السبورة، ولما بتنفض الغبار بيصرخ المعلم بصوت عالي من الألم، ووقتها بتفتح الشرطية عينيها وبتعرف انها اتسببت في كارثة كبيرة، وبتعتذر للمعلم بسرعة لكن بعد فوات الأوان لأن تم طردها من الفصل.